فلما رآها تهتز كأنها جان ولا كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا ظلما
ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين